السيارة دافع فلوسها كاملة، ما حد يقدر يبطل حلجة معي، وتسجيلات عندي ويعرفونهم، وانا خبل والله نزلها اوديهم ورا الشمس، بس انا ساكت وصاين العيش والملح. الحيوانات الاكونتات اللي في بعضهم في اكونتات قاعد يحطون الاشياء السلبية. حبيبي انت ما توصل قاعد جوتي، انت زبال على 60 شارع، ما انت ريال. انت لو ريال تي تقول كلام هذا بوجهي وتي تسولف، بس اكونتك وهمي وخاش وجهك نفس الحرمة، ولا تقدر تبطل حلجك. واذا شفتني جيت سلمت علي وصورت معي. فيكم واحد ريال يقدر يبطل حلجه قدامي؟ شوف ابلع اسنانه واخذهم، انا اسوي package عرض، اسوي على وجهك عرض عرض، اخلي الدكتور يعرفك بس بالبصمه. بس ما فيكم ريال، والكومنتات الوهمية ما فيكم مرجله، وتخسون توصلون قاعد جوتي. انا ريال اشتغلت من حر مالي بعرقي، ما نصبت، ما وقعت واحد على فلوسه وبعته املاكه.